مقهى كلاسيكو الاخوان كيتواجدوا فيها جوج طبقات، كاين الطبقة الفوق وكاين الطبقة لتحت. انا غنبدا لكم الفوق ونوريكم لتحت، يعني هنا ملي ما تفرجتي طلعتي الفوق عاد تفرج جوج بلازمات، بقيتي لتحت عاد تفرج في جوج بلازمات. تبعوا تفاصيل الفيديو تشوفوا كلشي ان شاء الله. خليكم في هذا الفيديو. التفريجه الاولية هي هذه، التفريجه الثانية هي هذه الاخوان. وزيدكم الضوء هذا الاخوان، شوفوا على ضوء عندنا هنا في مقهى كلاسيكو، شوف كيف كيتبدل. اللون الاولي، الثاني هذا احمر، وكاين جوج طواليطات الاخوان عزكم الله، ها هما شوف كيتواجدوا. كاين المراية فين تشوف راسك وفين تغسل يدك. التصويره ديال سيدنا ديما حاضره في جميع المشاريع المغربية الاخوانيه. هذا والاخ اسامة راه هو في خاطر الضوء فيه. شحال اسامة؟ شحال اخي اسامة؟ هذاك الشيء يا سلام الاخوان. ما تشوفوا شي مقهى كلاسيكو الاخوان جات تقولوا في الاحياء الشعبية في جامع مزوق صحابكم قهوة كلاسيكية مهمشه ولا هذاك الشيء واعر يا سلام الاخوان ناضي. لو قلتي كلاسيك كلاسيكو كلاسيك. يلا مرحبا بكم عندنا، السلام عليكم. تفضلوا اخي اسامة.